ما حسبت هالكثر حبك إلي حبك إلي تتقاطع وتذور يا ابن علي يا ابن علي
ما يتدنى خيامك بشار ما تبجون ايديك على الضرار الا بفقد ابو الغيره القمار الا بفقد ابو الغيره القمار يا ابو يا حسين واسمع سكينة تنادي يا عمي يا عم مو من عطش نشكي الهضم من ولية الناس مو من عطش نشكي الهضم ولية الناس ارقبوا طيحا والخبر يدرك الانفاس واسمع سكينة تنادي يا عمي يا ومن عطش نشكي الهضم من ولية الناس من ولية الناس هلا بخيال المناية نزل شايب في دراي صاح يا دار السماي يا لدارة المسلم كلا سلح من علي زودة من زودة ابو فاضل ورد من عند الدروس زودة من زودة ابو فاضل ورد من عند الدروس شلون من يبرز يطار وامه ويملي النفوس الثارات ابو اليمون عينه قدام الروس حنس يبدا مرقبه وعلى هامه يدوس صار صورة حيدرية ضد يزيد وآل أمية لسنا تذكر هالبرية وصار من الخالدين خانوا العتر بناه وفري بالسبب من جاه بيده كاسة عبر صار هلا بخيال المناية نزل شايل في دراي صاح يا دار السبايا ويا دارة الحسين الله كلا سلم من علينا لا يكسب بيمين زودة من زودة ابو فاضل ورد من عند الدروس شلون من يبرز يقايم والروح ويملي النفوس اخذ ثارات ابو اليمون حينه قدام الروح حنس يبدا مرقبه وعلى هامتهم يدوس صار صولة حيدرية ضد يزيد وآل أمية لسه تذكر هالبرية وصار من الخالدين خانوا العتر بناه وفني بالسيف من جاه بيده كاسب سقاهم عبر صاروا ما حسبت هالكثر حبك إلي حبك إلي تتقاطع وتثور يا ابن علي يا ابن علي
وحسين ابو اليمه مثل الهوى اشتاق محمل بعونه حسسني باخطاري كل شي جاني نسيت بحياتي كل شي جاني حسين يعلي علي الصخر حن علي صخر يا ولاد وبجاهي تفدد بين حالات الليالي عفتوني يا ولادي بس الحزين زادي عفتوني يا ولادي بس الحزين زادي فاق الويل صرت لي حسين من بعد الزكية حسين من